برد، كيف واقفة بهالجو؟ بردانة بس مو من الجو. لو سمحت. شو بكي؟ أنا ما بقبل الكذب يا أنور. بهي الحياة بتحمل كل شي صعب، بس الكذب ما بتحمله. بس أنا قلت لك كل شي يا شهرزاد. صحيح، أنت حكيت لي، بس بتعرف إنه مو هي الحقيقة بنوب. أنت شو عم تقولي؟ مو فهمان أنت ليش بتشكي بكل شي بقوله؟ أنا بدي علاقة تريحني وتخليني نام بأمان. مو حابة أقضي حياتي فكر شو الحقيقة وشو الكذب بالشي اللي عم تحكي لي إياه. وهلأ شو المطلوب؟ ننفصل أنور. عن جد؟ أي، لأنه كذبك الكتير عم يوترني ويزعجني، وأنا ما بقى فيني أتحمله لهالوضع. طالما إنك ما عم تحاولي تصدقي، طالما إني عم بزعجك، اللي بدك إياه رح ساويه. قبل.